بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا جامع الشتات لا إله إلا الله الرحمن الرحيم يا رافع الدرجات لا إله إلا الله إلا هو الرحمن الرحيم يا ولي الحسنات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا منجح الطالبات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا محيي الأموات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا شافي الأمراض لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا دافع البليات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا خالق المخلوقات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا قاضي الحاجات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم إنا نسألك من فضلك يا ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم يا الله يا رحمن بسم الله الرحمن الرحيم يا مبيد يا ودود بسم الله الرحمن الرحيم يا مدبر يا شديد بسم الله الرحمن الرحيم يا مصور يا مفيد بسم الله الرحمن الرحيم يا جبار يا متكبر بسم الله الرحمن الرحيم يا مهيمن يا عزيز بسم الله الرحمن الرحيم يا سلام يا مؤمن بسم الله الرحمن الرحيم يا ملك يا قدوس بسم الله الرحمن الرحيم يا مجيب يا رقيب بسم الله الرحمن الرحيم يا حسيب يا بديع بسم الله الرحمن الرحيم يا ديان يا مستعان بسم الله الرحمن الرحيم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد